الريال. كودرو من امام ميليتاو، زاد من عنده شويه. نعم فيه لمس واحتكاك ولكن زاد من عنده شويه. يرجع ميليتاو، مستقبل دفاع فريق ريال مدريد، 21 عاما. يقول بانه يحس بالدوران في الراس، يعني عنده دوخه شويه. ميليتاو خلطوا لي الارقام يقول له. اختلطت علي الارقام وممكن حتى صوركم واسماءكم، مش لهذه الدرجه طبعا، ولكن من خلال اشاراته يوحي بانه الاحتكاك كان قوي. سلامتك. او يقول له فيه ضباب وغمام على وجهي، يعني العين وما ادراك ما العين. العين ليست عين الحسد بل العين المجردة، العين الإنسان، واحدة من الحواس المهمة جدا. طبعا أنا لا أقول سرا أو لا أكشف شيئا جديدا، ليس فقط بالنسبة للاعب الكرة. رودريجو من هنالك على الجهة اليمنى يحاول يمر، والانطلاقة مرة ثانية، ما زال الضغط من جانب لاعبي الريال. لوكا مودريتش في الضغط وكذلك كارفاخال. 9 دقائق لعب، ما زال 0 مقابل 0، ولا كرة صعبة لعناصر ريال مدريد. ناتشو هي في نفسه لهذه الدرجة. ميليتاو لهذه الدرجة. ميليتاو كرة في المخالفة لتوني كروس. بداية ميتة تقريبا شوية، قتلوها اللاعبين تاع اتلتيك بيلباو. تسترجع مرة ثانية من هنالك عن طريق لوكا مودريتش، يلعبها لتوني كروس، رقب كورتو. لوكا مرة ثانية في القائمة الثانية، كرة خطيرة. بنزيما يلحق عليها، يراقبها كريم بنزيما، مازال يرضي. رائعة في اتجاه توني كروس. تسترجع من فالفيردي، يلعبها مع مندي. مندي وصلها مباشرة لجي فينيسيوس جونيور. فينيسيوس جونيور، زوج لاعبين، الكرة العرضية والدفاع يتدخل. لوكا مودريتش لم يلحق. ويليامز يلعبها الجهة اليسرى من هنالك في اتجاه كودرو، زاد في السرعة. كودرو راح، كودرو واصل، كودرو مازال، كودرو خرج له كارفاخال، يلعبها لويليامز. وراموس يلعبها مع فالفيردي، غطى راموس وغطى ميليتاو، والانطلاقه من توني كروس. علي يرجع مره ثانيه لفالفيردي، ليكوي وفينيسيوس جونيور كاد يخطفها منه، ثم خروج موفق من اوناي سيمون. سيناريو بهذا الشكل يحتاج الى هدف، بما في ذلك هدف من اتلتيك بيلباو. يعني المهم انه نشاهد هدف. ميليتاو يبدو انه تاثر، ولن يكون بامكانه مواصله المباراه، يخلي مكانه لناتشو. سلامتك. شوف ما دخلش رافائيل فاران، ممكن يكون مصاب، مش عارف. ناتشو لم يلعب كثيرا على كل حال، هذه فقط مباراته الرابعه بين اساسي واحتياطي مع فريق ريال مدريد هذا الموسم. اول تغيير اضطراري، ميليتاو يخرج ويدخل في مكانه ناتشو. تلعب على الجهه اليمنى من هنالك كارفاخال، زاد في السرعه، يلعبها لبنزيما. مثل ما جاءت سددها على طول في اتجاه اوناي سيمون الذي يتمكن من صد كرة أخرى رائعة من كارفاخال. نزعته الهجومية رائعة، وبنزيما في وضعية صعبة هكذا، ومع ذلك سددها على طول في اتجاه المرمى. راموس بالراس، رجعت للحارس تيبو كورتوا. راموس مندي، خرجها يا مندي وخليه يدخل ناتشو. طبعا ممكن يكون اصبعه، نعم باصبعه دخل في
عينه فأثر عليه. بعدين لا يمكن أن ميليتاو عارف بأنها فرصته أنه يلعب أساسي في تشكيلة الريال، فلا يمكن أن يكون تعمد يخرج مثلا. لا لا لا. لوكا مودريتش في وسط الميدان لصالح عناصر الريال، ولوكا مازال والحكم يرجع ويصفر له خطأ. رتم بداية هذا الشوط الثاني قتلوه اللاعبين تاع اتلتيك بيلباو بالسيناريو اللي رانا نشاهد فيه. تقريبا لم نعد نشهد ونشاهد ريال الشوط الأول. وجد صعوبة الريال مدريد في دخول هذا الشوط الثاني من عمر المباراة. بعدين التدخلات القوية للاعبي اتلتيك بيلباو صنعت الفارق. من هنالك رودريجو يلعب على كارفاخال، ترجع رودريجو مرة أخرى. رودريجو معاه فالفيردي، رودريجو مازال يحاول يمر، يدخل رودريجو الكرة في الركنية الرابعة لعناصر ريال مدريد. قوية تدخلات عناصر اتلتيك بيلباو. توني كروس ينفذ الركنية. خطأ. ناتشو هو اللي ضربها بالراس، ضربت في العارضة الأفقية، وبعدين رجع الحكم وصفر خطأ لصالح الحارس سيمون. هاي الإعادة ناتشو بقوة. هنا ليس هناك خطأ، هنا الحكم صفر خطأ لأنه راموس استند على الحارس سيمون بمرفق يديه. يا ناتشو. على الجهة اليمنى لصالح إنييغو ليكوي، فاتو راحت في التماس. جاريث بيل راح يدخل هو كذلك في هذه اللحظات، ربما في مكان رودريجو، لأن فينيسيوس جونيور كان أفضل منه خلال الشوط الأول. راموس، مندي على الجهة اليسرى باليمنى، كرته لم تمر، راحت مرة ثانية لخسارة راموس. مندي من أمام ليكوي. ربع ساعة لعب منذ انطلاقة الشوط الثاني، ما زال التعادل 0 مقابل 0 في رتم. إن كان هناك رتم في هذا الشوط الثاني على كل حال. مرت ربع ساعة في أخذ ورد من دون أن يستمر فريق الريال في بسط سيطرته مثل ما كان عليه الحال خلال الشوط الأول من عمر المباراة. وكان اللاعبين تاع اتلتيك بيلباو قتلوا وامتصوا الحرارة نتاع اللاعبين تاع ريال مدريد. هنا زيدان في آخر نصايحه مع جاريث بيل، يلا فرحني. طبعا يقول زيدان مش أنا، يقول لي جاريث بيل في هذه اللحظات عندك 30 دقيقة لكي تصنع الفارق وتنجدنا وتنقذنا من هذه الوضعية الصعبة أمام عناصر اتلتيك بيلباو، الفريق العنيد كالعادة طبعا عنيد في مواجهة الريال حتى هنا، رغم أنه لم يفوز في 15 مباراة. كرة بعيدة هنالك لصالح أوناي سيمون، يلحق على الكرة، يلعبها مع يوري بيرشيش على الجهة اليسرى في الوسط، تروح لداني غارسيا. يوري بيرشيش الأرضية من يوري، كرة ممتازة يلعبها ناحية كودرو، رجعت على الجهة اليسرى من هنالك لويليامز. طب ليكوي في القائمة الثانية، ويليامز مازال، ويليامز ينتظر المساندة، يلحق عليه يوري بيرشيش، ضيعتها يا ويليامز، وراح يوري بيرشيش وانطلاقة من هنالك عن طريق رودريجو بنزيما وفينيسيوس جونيور، وراح فالفيردي. رودريجو لفينيسيوس، لا لفينيسيوس ولا لفالفيردي يا رودريجو. هنا تخرج تلعب من هنالك على الجهه اليسرى الكره لصالح عناصر اتلتيك بيلباو عن طريق داني غارسيا، خرج الكره ويليامز حاول يمر من امام ناتشو والكره في التماس. هنا جاريث بيل راح يدخل في مكان رودريجو. نعم جاريث بيل يدخل في هذه اللحظات. جاريث بيل الويلزي صاحب هدفين، تمريرة حاسمة واحدة وبطاقتين صفراوين. كرة للوكا مودريتش يلعبها مع كارفاخال، رجعت لراموس في الخط الخلفي لدفاع الريال، راح مندي يا راموس في اتجاه فيرلان مندي وينو فينيسيوس جونيور، مندي مع فينيسيوس جونيور، يفضل يحتفظ بالكرة، يرجع مرة ثانية لتوني كروس. من لا يقول بأن توني كروس هو الأساس الريال فهو مخطئ.
تلعب من هنالك الكره لكارفاخال ناحيه جاريث بيل، لوكا مودريتش، بنزيما، دفاعي صد، ترجع لفالفيردي يوصل لفينيسيوس جونيور مره ثانيه على الجهه اليسرى، فينيسيوس جونيور مع مندي، فينيسيوس ترجع له، فينيسيوس مره ثانيه حاول يمر بعد سنه وسنتين تصير انت هو النجم الكبير يا فينيسيوس جونيور في الريال، او على الاقل تصير واحد منهم. جاريث بيل استلم الكره من هنالك على الجهه اليمنى، حاول يمر جاريث بيل، مازال يلعبها للوكا مودريتش، لوكا مودريتش يرجع لكارفاخال، جاريث بيل مره ثانيه، جاريث بيل عنده الكره الان، الويلز بقوته وتوزيعاته، يدخل جاريث بيل، التوزيعه وين بعيده تماما هذه الكره، راحت ضربة مرمى بعد 18 دقيقة لعب لحد الآن. كرة بنزيما والصد الرائع من هنالك عن طريق أوناي نونيز، 22 سنة نونيز، واحد من أبناء النادي. سيمون كرة بعيدة للأمام، التدخل من ناتشو بالراس لم يقدر، حذرية كارفاخال، ويليامز لم يقدر على الكرة وكذلك راحت لتيبو كورتوا يلعبها مع داني كارفاخال. كأن رتمهم أيضا انخفض عناصر ريال مدريد. أي نعم الأمور ليست مرتبطة بهم لوحدهم، يعني الظروف الموضوعية هي اللي تأثر، هي كذلك المقصود هو المنافس. فالفيردي عنده الكرة الآن يطلبها مندي، فالفيردي مندي فينيسيوس طلبها، رجعت في الوسط لتوني كروس طلبها جاريث بيل، يغير لكارفاخال على الجهة اليمنى، كارفاخال وينو لوكا مودريتش، يدخل كارفاخال يلعبها لكريم بنزيما رجعت له كريم مرة ثانية، يطلبها فينيسيوس وجاريث بيل والكرة لم تمر، رجعت لتوني كروس مرة ثانية. جماهير الريال تضغط، لا تريد أن يبتعد عنها برشلونة في الترتيب العام، فارق 3 نقاط قبل بنقص مباراة الريال يلعبها الآن في هذه الظروف. لحد الآن هو الفارق بنقطتين إذا بقت النتيجة متعادلة. مندي على الجهة اليسرى يحاول يمر، زوج لاعبين أمامه، مندي مر، مندي دخل، مندي خطيرة، مندي مازال، مندي يلعب، نعم ليس هناك ضربة جزاء، يقول الحكم، راحت لويليامز، رجع للخلف لمدافع راي الفاريس، البعيدة الكرة هذه على كودرو، تغطية دفاعية على مرتين، ناتشو يخرجها في التماس لصالح عناصر اتلتيك بيلباو بعد مرور 20 دقيقة لعب. مشاهدي الافاضل منذ انطلاقة الشوط الثاني ما زال التعادل 0-0. لكوي حكم كان قريب، فيها وعليها، ما نساوش بأن مسيري ريال مدريد وعشاق ريال مدريد والصحافة الإسبانية انتقدت حكم مباراة البارسا مع الريال كثيرا، وقالت بأنه حرم الريال من ضربتي جزاء صريحتين. في وسط الميدان الكرة تروح مباشرة لميكيل فيزغا، يلعبها على الجهة اليسرى مع يوري بيرشيش، يوري في الوسط لداني غارسيا، رجعت للخلف تماما ناحية فينيسيو مارتينيز، مباشرة لحارس يوناي سيمون. راول غارسيا في وسط الميدان لعبها مع مدافع الفاريس، ليكوي على الجهة اليمنى، كرة ممتازة لويليامز ولكنها بعيدة، راحت سهلة لتيبو كورتوا. مرتاح جدا في هذا الشوط الثاني تيبو كورتوا. حتى الحارس يوناي سيمون لم يختبر كثيرا في هذا الشوط الثاني مقارنة بالاختبارات العديدة في مختلف المواد في الشوط الأول، ما دمنا نتحدث عن اختبار. الكرة البينية، كرة كارفاخال لم تمر، تسترجع من جانب لاعبي الاتليتيك، ثم مرة ثانية كارفاخال يقاوم من أمام يوري بيرشيش، ما زالت الخطورة مرة ثانية في ركنية، نعم يقول الحكم لصالح الريال، هي الخامسة. تعبتهم مباراة البارسا لاعبين الريال. قوة التسديد هنا من كريم بنزيما لصالح عناصر الريال، مرفوعة من توني كروس، راموس بالراس لم يقدر، وفي خطأ الحكم يقول لدفاع اتلتيك بيلباو. يصطدم بك أي واحد إلا راموس براسه. في الوقت اللي يربحوا يوناي سيمون
الوقت مش بالثواني وبالدقائق، الوقت من الناحية المعنوية والفنية يخلي رفقائه يتنفسوا بشكل لائق. البحث عن ويليامز، من هنالك التغطية من ناتشو، يلعبها مع حارسو تيبو كورتوا. تيبو كورتوا يلعب بالنار مع كارفاخال. فالفيردي خرج الكرة، وصلت لتوني كروس والانطلاقة لصالح الريال. مندي على الجهة اليسرى، جاء بنزيما وكذلك فينيسيوس جونيور، زاد في السرعة مندي، خلاها لفينيسيوس جونيور، رجعوا بسرعة نصر اتلتيك بلباو، تلعب لتوني كروس في الوسط. توني كروس غير تماما لجاريث بيل والدفاع. واحدة من المرات القليلة اللي ضيع فيها توني كروس الكرة، لم تصل هذه الكرة. من هنالك للوكا مودريتش، تسترجع من فالفيردي، يرجع مع راموس، يتفوق راموس على مرتين، ضيعتها يا راموس، تسترجع في الوسط عن طريق اللاعب داني غارسيا، يلعبها الجهة اليمنى مع ليكوي، زاد في السرعة، راح ينيغور ليكوي توزيعة خطيرة، بابا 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 رائعة. كارفاخال ينقذ الريال. ويليامز كادت تلحق هذه الكرة، يا سلام، ليكوي رائع، وكذلك الروعة كانت من كارفاخال. شوف لي هذا انا، بابا يا كارفاخال رائع، اخرجها للركنية الكرة هذه، وإذا تسلل ام لا؟ لا، ركنية. هي الثالثة لعناصر اتلتيك بيلباو. السم الماكر الخداع هو هذا ويليامز. إذا سجل اتلتيك بيلباو فسيكون بواسطة ويليامز. تلعب بسرعة عن طريق ريال الفاريز، رجعت له مرة ثانية. الفاريز والتوزيعة سهلة لتيبو كورتوا، يلعبها بسرعة ناحية فالفيردي على الجهة اليسرى، يزيد في السرعة فالفيردي، هايلة من فالفيردي ناحية فينيسيوس جونيور وبيرشيش. بيرشيش معاه يضغط لفينيسيوس جونيور ويخرجها في التماس. نعم، مستقبل واعد بالنسبة لفينيسيوس جونيور، قالوها الكثير من الفنيين، وجد صعوبة في البداية ولكن مادة الخب موجودة، البراعة موجودة، المهارة موجودة، بقي الوقت لأن الأمر يتعلق بنادي اسمه ريال مدريد، كان فيه رونالدو وموجود فيه بنزيما اليوم، لوكا مودريتش، توني كروس، جاريث بيل وإيسكو وغيرهم. الضغط ازداد الآن في المدرجات بالنسبة لعشاق فريق ريال مدريد، ونحن نلعب الدقيقة 70، ما زال التعادل 0 مقابل 0. كارفاخال، لوكا مودريتش، جاريث بيل استلم الكرة، جاريث بيل يرجع للخلف تماما ناحية راموس. تشعر بأنه جاريث بيل مش حاب يلعب، لا مش هو جاريث بيل اللي نعرفوه. فينيسيوس جونيور على الجهة اليسرى، يحاول يمر، لم يمر، التغطية الدفاعية عن طريق راؤول غارسيا، بعيدة من راؤول، والتغطية من تيبو، يلحق على الكرة هذه كورتوا بيسرى، يرسلها بعيدة، تيبو كورتوا، التغطية حذر يخرج لجاريث بيل، استلمها جاريث بيل، بنزيما خطيرة، لوكا مودريتش، والعودة الموفقة لدفاع بيلباو، تلعب مع يوري بيرشيش من هنالك على الجهة اليسرى، يحاول يمر، ضيعتها. توني كروس في الاسترجاع، يرجع للخلف لكارفاخال، رجل اللقاء هو توني كروس. فالفيردي، لوكا مودريتش، فالفيردي، بنزيما طلبها، توصلوا على الجهة اليسرى، يطلبها مندي، توصلوا وكذلك في ظروف حسنة، مندي يبحث عن التوزيعة، هيلة من مندي ولكنها بعيدة، ولا واحد. يوري بيرشيتش يلحقها جاريث بيل او كارفاخال لجاريث بيل، جاريث بيل يدخل، جاريث بيل، تذكر زمان جاريث بيل سواء في توتنهام او في ريال مدريد، تسديدات قوية جدا. فينيسيوس جونيور خرج متأثر وكذلك في هذه اللحظات مشاهدي الأفاضل، خلى مكانه للوكا يوفيتش. يوفيتش الذي لم يكن في مستوى كل الأمان التي كانت معلقة عليه عند استخدامه. هاي كرة صعبة من هنالك على الجهة اليسرى لصالح عناصر الاتلتيك بيلباو، خطيرة من هنالك في اتجاه يوري بيرشيش، أرضية وناتشو يخرجها، ركنية رابعة لعناصر بيلباو. عنيد فعلا عنيد. يوفيتش 10 مباريات مسجل هدف واحد، لاعب السربي قادم من انتراخت فرانكفورت،
تغيير في الجهه المقابله بالنسبه لاتلتيك بيلباو، وكذلك خروج كودرو في هذه اللحظات ودخول عسير فيا ليبر. تغيير منصب بمنصب. كينان كودرو، عسير فيا ليبر 22 سنة في عمره. الركنية تنفذ وتيبو كورتوا يلتقطها فوق الرؤوس، يتمكن من هذه الكرة والانطلاقة السريعة من هنالك. لوكا مودريتش ما زال محتفظ بالكرة. ناتشو في الوسط حتى لمندي على الجهة اليسرى. مندي طلبها توني كروس واستلمها وراح توني كروس، حاول يمر توني كروس في هذه الكرة باليسرى، توزيعة وسهلة بين احضان الحارس. بنزيما يتحول الى الجهه اليسرى. ام يوفيتش من قلب هجوم، ممكن كذلك يكون على الجهه اليسرى، او جاريث بيل تماما على الجهه اليسرى ويوفيتش من هنالك على الجهه اليمنى. ناتشو بالراس يتفوق من امام راؤول غارسيا، راحت لكارفاخال يطلبها لوكا مودريتش، يستلمها راح على الجهه اليمنى. لوكا مودريتش يمر من امام مارتينيز والكره في التماس. لوكا مودريتش مازال يلعبها مع كارفاخال طلبها توني كروس، يغير تماما ناحيه مندي وجاريث بيل لمندي، يلحق على الكره هذه. مندي مثل ما جاءت يرجع لجاريث بيل. جاريث بيل والدفاع، ترجع لتوني كروس مره ثانيه. توني كروس يغير تماما ناحيه كارفاخال على الجهه اليمنى. كارفاخال، لوكا مودريتش قريب يحاول يمر. كارفاخال يرجع للوكا مودريتش يبحث عن يوفيتش، يفضل مندي بعيد الكره هذه تماما. رجعوا وتمركزوا في الوسط الدفاع عناصر اتلتيك بيلباو. توني كروس يغير مره اخرى لكارفاخال على الجهه اليمنى. كارفاخال، لوكا مودريتش بعيده، راحت سهله، ضربه مرمى. الحكم يقول لصالح اوناي سيمون. 3 تغييرات في الريال، ناتشو، جاريث بيل ولوكا يوفيتش. كل اوراق لعبها زين الدين زيدان. في الجهه المقابله عسير فيا ليبر يدخل في مكان كينان كودرو، التغيير الوحيد في تشكيله اتلتيك بيلباو الذي بدا موفقا. 7 انتصارات، 6 تعادلات و4 خسائر فقط في 17 مباراه دون ان نحسب تحسب مباراه اليوم. ناتشو بالراس، مندي بالراس، راموس برجله اليمنى، راحت لجاريث بيل على الجهه اليسرى. جاريث بيل يحاول يمر المراوغه ولكنه لم يمر، وراح التماس لصالح اتلتيك بيلباو. يقول الحكم دخلنا ربع ساعه الاخيره الان مشاهدي الافاضل من عمر مباراه صارت شاقه ومتعبه للريال وصعبه كذلك مع مرور الدقائق. ريال الشوط الثاني ليس هو ريال الشوط الاول. اتلتيك بيلباو عنيد. تروح الكرة في الوسط لداني غارسيا، يغير تماما على الجهة اليسرى. يوري برشيش يلعب بينية من هنالك مع ميكيل فيزغا، رجعت للخلف. إنيزو مارتينيز، كرة بعيدة تماما، راحت ضربة مرمى لتيبو كورتوا ولعناصر الريال التي يبدو أنها متأثرة. بدأت ملامح التأثر بالتعب من مباراة البارسا منذ 3 أيام تظهر على لاعبي الريال. كرة بعيدة من كارفاخال لبنزيما، محاصر رقبها بصدره. بنزيما مازال الحكم يقول لك لعبت الكرة يا كريم. يوري بيرشيش من هنالك يلعبها في وسط الميدان، وسط الكرة لراؤول غارسيا، يلعب على الجهة اليمنى مع مدافعه ليكوي وراؤول غارسيا. ليكوي مازال ليكوي عنده الكرة من امام مندي، ارجع للخلف لمدافعه الفاريس يرجع لنونيز والكرة البعيدة، ورأي تسلل من مارتينيز، يستلم مع كارفاخال بكل سهولة. كارفاخال خلاها للوكا مودريتش. لوكا مودريتش يبحث عن جاريث بيل، موجود على الجهة اليسرى، كرة سريعة. جاريث بيل لا لم يعد قادر حتى على الجري. جاريث بيل لعب لك الكرة يا كريم بنزيما. دخلنا ربع ساعة الأخير مشاهدي الأفاضل من أمر المباراة. 0-0 ريال مدريد أمام اتلتيك بيلباو.
بنزيما يراقب كورتو، لم يتمكن من امام يوري بيرشيش ويرتكب خطا في نهايه المطاف. الحكم يقول لصالح عناصر اتلتيك بيلباو. لصالح الحارس اوناي سيمون في الخط الخلفي لعناصر اتلتيك بيلباو. 12 دقيقة بقات، كرة عرضية بعيدة للأمام، البحث عن راؤول غارسيا، يبحث عن ويليامز، اختفى ويليامز، التغطية من مندي راحت لناتشو، يرسلها بعيدة تماما بالراس يوفيتش، لم يتمكن منها. تلعب من الفاريز على الجهة اليسرى، يوري بيرشيش استلم الكرة، يوري بيرشيش طلبها ويليامز، تلحق مباشرة لراؤول غارسيا، والتسديدة باليسرى من فيا ليبر. قوية كانت من فيا ليبر. تيبو كورتوا، دوني كروس، راموس، مندي، بيل، لم تصل ليوفيتش، التغطية الدفاعية رجعت للخلف، وكأن بالتعب نال الآن من لاعبي فريق ريال مدريد. مندي بالراس فوق بهذه الكرة، يلعبها مع جاريث بيل،